السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد بياض. مرحبا في دروس مصباح. في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نكملوا الشابتر 2 ديالنا في فينانس بيبليك ونشوفوا لا troisième partie la structure du budget de l'État, c'est-à-dire les composants du budget de l'État. Donc voilà نشوفوا المكونات ديال الميزانية ديال الدولة مناش كتكون من trois choses اللي غادي نشوفوهم. Donc voilà, la structure du budget de l'État est imposée par la loi organique ديال 130/13. Donc voilà, entrée en vigueur en 2018. Celle-ci prévoit trois supports budgétaires différents. Donc, les composants. Donc voilà, la structure du budget de l'État. إلا مشينا لا لوا أورغانيك القانون التنظيمي ديال القانون المالية غادي نلقاو فيه هاد لالوف، غادي نلقاو فيه tous les principes budgétaires وغادي نلقاو فيه حتى لي كومبوزون ديال البيجي. دونك فوالا غادي نوريكم هاد لا لوا أورغانيك دو لا لوا د فينانس، ماشي دابا حتى الشابتر جاي غادي نضربوا عليه واحد النظرة وغادي نشوفوا بأنه هو اللي كينظم ليا، يعني هو اللي كينظم ليا هاد لو كادر جينيرال دي فينانس بيبليك، الاطار العام ديال الماليه العامه وحتى الخاص. دونك فوالا غادي نشوفوه، غنضربوا عليه واحد النظره اللي غتكون شموليه في لي زارتيكل. حتى هو بحال الكونستيتيسيون، مي هو راه سيت تري امبورطون. واحد النقطه بانه لا لوا اورغانيك دو لا لوا د فينانس كل ما كيتبدل الدستور كنبدلوا حتى حنايا لا لوا اورغانيك دو لا لوا د فينانس. علاش؟ حيت واحد باغ اكزومبل لي زارتيكل اللي كاينين في الكونستيتيسيون في الدستور المغربي، كونستيتيسيون ماروكان، الا تبدل هذا الشيء ارتيكل دونك فوالا كيكون هو عنده علاقه به. داكشي علاش تغير عن الكونستيتيسيون كيتغير لا لوا اورغانيك دو لا لوا د فينانس باردون. دونك فوالا لو بيدجي جينيرال دو ليتا. دونك فوالا دابا البيدجي دو ليتا كتكون من trois شوز خاصكم تعقلوا عليهم. بروميير شوز هو داك لو بيدجي جينيرال de l'État. Deuxième chose هو سيغما، و troisième chose اللي هو CST. غنشوفوا كل واحد بوحدو. Donc voilà. Le budget général de l'État, le document est le document principal de la loi de finances. يعني البيدجي جينيرال دو ليطا اللي كنا شفناه يعني هو واحد الدوكيمون، واحد الوثيقه اللي كتكون اساسيه ديال لا لوا د فينانس. دونك فوالا من بعد ما كان كيفوت عليها البارلمون كتصبح وكيدير لها الغوفرنمون ليكزيكسيون كتصبح لا لوا د فينانس، كيف ما ديجا شفنا في بارتي اللي سبقات. دونك فوالا il décrit l'ensemble des recettes et des dépenses de l'État. دونك فوالا اش كيكون فيها واحد لونسومبل، مجموعه من لي غوسيت المداخيل ودوك المصاريف لي ديبونس ديال ليطا، sauf celle دي سيغما اي سي اس تي، باستثناء هاد سيغما هي اللي ما كتكونش هاد لي سيرفيس دو ليطا جيري دين مانيير اوتونوم اي سي اس تي كونسبيسيو دو تريسور. دونك فوالا كيكونوا ما داخلينش. علاش؟ باش يكون عندهم واحد الكونترول خاص بهم، باش يكون عندهم واحد البون كونترول والبون جيستيون ديال هاد سيغما سي اس تي. غنشوفوها نفصلوا. كون عطينا ليكزامبل بالنسبه لسيغما، بالنسبه للستاد ديال محمد خامس، المركب الرياضي ديال محمد خامس، بانه كيتسير بوحدو الميزانيه داك المداخل اللي كيدخل كيتخسروا عليه. دونك فوالا غادي نشوفوها بالتفصيل، وحتى هاد السي اس تي حتى هي غادي نشوفوها بالتفصيل. دونك فوالا. Donc la première partie du budget général de l'État retrace les prévisions des recettes qui comprend conformément à l'article 11. L'article 11 c'est très important de la loi organique des finances. On a خاص واحد l'espace. Donc voilà. هنا بالنسبه للارتيكل 11 دوليه على هذا البيدجي جينيرال ديال ليطا، مشينا لا لوا اورغانيك ومشينا للارتيكل 11 غادي نلقاو. مي هنايا حنا كان يعني اللي بغيتي تضبط الفينانس بيبليك ويكون عندك ماستر كذا راه ضروري غتكون ضابط هذاك لوا اورغانيك، غتكون قاري لي زارتيكل، تكون ضارب عليه واحد النظره، ماشي بالضبط حافظ مي المهم عندك نظره على اي ارتيكل تقدر تغو فيرميلي شاك ارتيكل بالطريقه ديالك يعني. دونك فوالا بالطريقه ديالك اللي بغيتي. هادشي علاش لا لوا اورغانيك لا لوا د فينانس قانون التنظيم القانون الماليه سي تري امبورطون. كاين فيرسيون اون عرب و فيرسيون اون فرونسي. دونك فوالا ممكن تيشارجي بجوج وتشوف يعني الا لقيتي شي مشكل مثلا كاين واحد المصطلحات اللي صعاب تفهمهم، دونك فوالا خاصك
ترجموا العربيه، وحتى بالعربيه داك المصطلح صعيب باش تفهموا. دونك فوالا خاصك تشوف واحد، دير واحد المجهودات انك تقلب في جوجل بزاف باش تفهم. دونك فوالا برومييرمون غنشوفوا لي ريسورس دي بيدجي جينيرال دو ليطا، غنشوفوا هاد الموارد ديال البيدجي جينيرال دو ليطا، ستادير لي روسيت مناش كتكون هاد لي روسيت مناش كيتكونوا، ستادير لي ريسورس المداخل ديال الدوله. عندي برومييرمون لي روسيت فيسكال، المداخل الضريبيه اللي كيمثلوا ليا 70%. دابا اي واحد تسولها تقول لي ليطا ما كتجي فلوس، يقول لك الضرائب. هذه الى جاوب يعني يقدر يقول لك ضرائب. دونك فوالا مي هاد لي ريسورس راه فيهم فيسكال فيهم نون فيسكال. غنشوف برومييرمون فيسكال بحالاش بحال لامبو سيغ لي سوسيتي اللي كنرمزوا لها باللياس. لياس هي لامبو سيغ لي سوسيتي، الضريبه على الشركات. وكاين لامبو جينيرال سيغ لو روفوني هي ليير، لامبو سيغ لو روفوني هي ليير، الضريبه على الدخل. وكاين عندي لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي هي تيفيا، كلشي كيعرفها. دونك فوالا دابا هاد لي زامبو راه كاين ديريكت وكاين انديريكت، بحال لياس ديريكت، ليير ديريكت، تيفيا انديريكت. كيفاش؟ دابا لياس كتنوض واحد لا سوسيتي كتدخل واحد باغ اكزومبل واحد شيفر دار، كتدخل واحد تحقق واحد البروفيت، رياليزي واحد الفالور اجوتي. دونك الفالور اجوتي كتفيرس ليطا، سا ديبون داك الباريم ديال اللي كاين في الكود جينيرال دي زامبو. سا ديبون هي شحال رياليزات داك البروفيت. دونك راه كاين واحد البورسونتاج اللي كتحسب عليه ماشي عشوائي، راه كاين الكود جينيرال ديال لي زامبو كتحسب عليه اللياس، وغادي تخلص هذيك الضريبه. كل ما كانوا لي بروفي، كل ما كانوا الارباح طالعين، لي بروفي طالعين. دونك فوالا حتى لي زامبو راه كيكونوا ماشي كيكونوا طالعين، وانما عندهم واحد البورسونتاج. راه الا جينا نطلعوا في الضريبه غادي يولي عندي مشكل كبير. دونك فوالا الليطا راه ماشي حل انه تزيد في لي زامبو باش تدخل تزيد من لي روسيت ديالها. راه هذا راه المهم كيكون عندهم واحد الباريم، وكيكون هذاك الباريم غيزونابل، يكون اكسبتابل. دونك فوالا مي هاد لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي هي واحد الرسوم. برومييرمون نشوفوا الفرق ما بين المهم نعطيها هذه اسمو واحد الكولتير جينيرال. الفرق ما بين لا تاكس اي لامبو. لا تاكس كتكون هي افي كونتر بارتي. باغ اكزومبل مشيتي لواحد القياده بغيتي تغاليزي واحد الوراق، غاد تخصك واحد التنبر، هذاك التنبر غادي تشريه. دونك فوالا انت شريتي تنبر، انت ماشي ملزم عليك جاي باش تاخذ داك التنبر، وانما انت باغ اكزومبل بغات تصايب واحد لاكارت. دونك لونسومبل ديال داك لي دوكيمون اللي غادي تجمع، دونك فوالا هادوك الوثائق اللي غادي تجمع كيلزموا عليك تاخذ هذاك. انت ضروري يعني محتاج لهذاك التنبر. دونك هذاك التنبر كتبدا انت مخلصو، انت ماشي باغي تاخذ، وانما داكشي اللي لازم عليك داك لاكارت هو لازم انك تاخذ. دونك فوالا هذيك تسمى لا تاكس. دونك راك افي كونتر بارتي، يعني هي اوبليغاتوار وافي كونتر بارتي، يعني بالمقابل، يعني خلصتي خديتي شي حاجه. مي هاد لياس كتكون سون كونتر بارتي، هي اوبليغاتوار ليطا تخلص الضريبه او بيان الغوفوني ليير سي الغوفوني لي سالاري كيخلصوا. دونك فوالا هنايا اوبليغاتوار انت خاصك انا ليطا لا سوسيتي باردون خاصها ضروري تخلص لياس، وكتكون سون كونتر بارتي. كتخلص لياس وما كتاخذش شي حاجه، يعني ممكن تاخذ بحالاش كاين واحد كونتر بارتي مي انديريكت ما واضحاش مي قليله. باغ اكزومبل واحد ديريكتور ديال واحد لا سوسيتي، دونك هو خدام في ديك لا سوسيتي وولادو هو اصلا لاباسون عليه. دونك ولادو كتلقاهم كيقرن في بريفي، كيمشيو مثلا لي زوبيطو اللي كيكونوا بريفي. دونك فوالا هو اصلا عنده فلوس. دونك فوالا بينا نقولوا زعما راه غادي يدي ولادو غيقرن في البيبليك، اللي كيقرا ولادو في البيبليك. دونك فوالا قرب ولدو في البيبليك وغيستافد البيبليك راه فابور دونك غراتوي. دونك فوالا راه كيستافد ديريكتومون، يعني اللي راه كتاخذ ديك الياس كدير الغو ديستريبيسيون كما شفنا الريبارتيسيون دي ريشيس. دونك هذيك التي في هذيك الضريبه اللي غادي تاخذ ليطا غادي تعاود دير يعني دير بها مدارس، هي اللي كتخلص بها دوك لي بروفيسور اللي كيقريو، دير بها لي زوبيطو بيبليك. دونك فوالا مي الاغلبيه كيف ما قلت راه كيدي ولادو البريفي. علاش؟ حيت عنده الفلوس. دونك فوالا يعني ما كيستافدش من هذاك من سميتو من لي ديبونس ديال ليطا. دونك فوالا هاد لا تاكس تي في سي لا فالور اجوتي. نعطيو باغ اكزومبل مثال بسيط. باغ اكزومبل تخديتي بيمو بدرهم، هاد بيمو بدرهم فيه واحد باغ اكزومبل واحد 4 ريال. دونك هي تي في لا تاكس سي لا فالور اجوتي القيمه المضافه. كيفاش؟ دابا
هي شكون اللي كتخلصها؟ كتخلصها لي كتخلصها لا سوسيتي تي في، كتخلصها ليطا. دونك ولكن لا سوسيتي ما كتخلصهاش من عندها، كتخلصها ابارتيغ من عند كونسوماتور فينال. هي كتكون غير انترميديير، لا سوسيتي كتكون انترميديير اونتر الكونسوماتور فينال اي ليطا. يعني كتكون واحد الوسيط، لا سوسيتي بانها كتكون واحد الوسيط بانها تاخذ هاد لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي، هاد تي في تاخذها مع الكونسوماتور فينال. دونك ديك 4 ريال غادي تشدها لا سوسيتي، يعني هي ضمنيا راه كاينه تاخذ بيمو بدرهم بيمو ودير غير 16 ريال. دونك فوالا هي كتاخذ هذيك كتزيد عليك ضمنيا ديك 4 ريال، وكتاخذها انت كتاخذ بيمو بدرهم وصافي. المهم كتشد وكتفارسي المونطون كامل، كتفارسي ماشي كتبقى تعطيها بشويه بشويه، كتفارسي كامل ديال التي في سا ديبون داك البورسونتاج اللي دايره مع داك الباريم مع ليطا وصافي. هنايا كتكون يعني هي ادات الدور ديالها سميتو لا سوسيتي. ممكن يكونوا بليزير انترميديير، باغ اكزومبل واحد لا سوسيتي هي اللي هي اندستريال غادي تبيع واحد لا سوسيتي بي اللي هي كوميرسيال، عاد ديك لا سوسيتي بي غادي تبيع للكونسوماتور فينال. دونك اكسيتيرا. دونك فوالا اوترو امبو سيديلير. دونك هنا اللي خاصنا ناخدو نعرفو بانه لي ريسورس دو ليطا يعني شنو هما لي زامبو سيغ لي سوسيتي و لامبو سيغ ريفوني لياس ديال تي في. دونك 70% من كتجيب الدوله المداخل ديالها، فلوس من كتجيبها راه كتجيبها من الضرائب. دونك فوالا autre impôt cédulaire, taxe urbaine, patente, taxe sur les produits des actions et participations mobilières, taxe intérieure de consommation qui me donne donc les taxes qui sont intérieures de consommation. Donc voilà le ressort qui sont derrière la style, etc. Donc voilà. Les ressources non fiscales 30% كتبقى من كتجيبها الليطا، من كتجيب 30% ديال المداخل ديالها كتجيبها من هذوك لي ريسورس نون فيسكال، يعني دوك المداخل غير الضريبيه. بحال لي زومبرانت بيبليك باغ اكزومبل. ليطا هاد لي زومبرانت بيبليك كديرهم مثلا واحد ليطا اللي عندها واحد الاكتفاء الذاتي ما غاديش تحتاج هي تمشي دير واحد تسلف، اصلا عندها كافيه الفلوس. دونك فوالا بحال دابا المغرب هنا ضروري ما كيدير لي زومبرانت بيبليك يتسلف واحد الاقتراضات اللي هما كيكونوا عامه، كيقترض من عند باغ اكزومبل الصندوق الدولي. دونك فوالا les revenus du dominant d'exploitation et des monopoles de l'État. Donc voilà بحال هنايا المونوبول باغ اكزومبل الليطا عندها واحد كاين واحد مارشي عندها واحد لا سوسيتي ديالها هي مهيمنه محتكره، هي محتكره داك المارشي. دونك فوالا هنا كتدخل منه الفلوس حتى هذا كيتسمى من المداخل غير الضريبيه، يعني هذا بروجي ديالها. دونك فوالا هذا الاستثمارات ديالها خاصين بها. وعندنا لي rémunérations pour les services rendus par les administrations publiques، بحال هذوك لي rémunérations اللي كيكونوا بالنسبه للخدمات الاداريه ديال الدوله، والفون دو كونكور. وعندنا لي زاموند بالنسبه لي زاموند غرامات. باغ اكزومبل واحد الشخص حرق الضوء، دونك غادي يخلص واحد الغرامه كتسمى واحد لي ريسورس نون فيسكال. مي يعني نقدروا نقولوا الدوله ما كتبازاش بزاف على هاد لي ريسورس نون فيسكال. علاش؟ لان كيكونوا في اي لحظه تقدر ما تدخلش منهم، ماشي بحال لي ريسورس فيسكال اللي كيكونوا اوبليغاتوار. هنا كيكونوا نيت اوبليغاتوار، مي كيكونوا شي حاجه غير بريفيزيونيل يعني متوقعه. بحال دابا مثلا في الشمال كاين التحضر قليل اللي كيدير مخالفات كيحرق الضوء. دونك فوالا بنادم لو وعى ولا كدا يعني بزاف ما غاديش يبقى يدير مخالفات. دونك فوالا ما غاديش يبقى يخالف لي ديك المدونه ديال السير. دونك ما غاديش نبقاو حنا ندخلوا هذوك اللي المخالفات ديال اللي كاينين في الطريق. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا في هاد لي ريسورس دي بيدجي جينيرال دو ليطا. دونك لي ريسورس كاين لي ريسورس فيسكال، لي ريسورس نون فيسكال. لي ريسورس فيسكال 70% كيمثلوا ليا، ولي ريسورس نون فيسكال 30%. لي شارج دي بيدجي جينيرال، باردون كاين واحد ليسباس هنايا ديما كنساه. Les charges du budget général comprend titre 1. Donc voilà, حنا غادي نشوفوا les dépenses, les charges de l'État. Les charges, c'est-à-dire واحد terme اللي هو en général, mais les dépenses كيكونوا تحت منه. Donc voilà, les charges كيف ما شفنا دابا لي ressources غادي نعرفوا الدولة اش كدير لينا بهاد لي ressources هادو.
اللي جمعها. دونك فوالا هي جمعت لي لي ريسورس فيسكال لي ريسورس نون فيسكال فواحد الدوكيمون. اش غادي دير بهم؟ هي البيدجي مناش كتكون من لي ريسورس اي لي ديبونس. دابا حنا كنفصلوا فيهم. دونك بروميير تيتر 1 عندي اش عندي لي ديبونس دو فونكسيونمون. الا مشينا لا فالوا اورغانيك ولا لوا فينانس غنلقاو فيه هادشي كامل وغنلقاو فيه بالتفصيل لي ديبونس دو فونكسيونمون. دونك هادشي كامل هاد لي ريسورس فيسكال و نون فيسكال اللي شفنا دابا راه غير هازينهم غير من تما وما هازينش كلشي، هازين غير لي تري امبورطون. الا جينا نهزو كلشي دونك فوالا وحنا عندنا موديل، ما عندناش غير موديل واحد هنايا في اس 4. هادشي علاش دونك فوالا غنشوفو سي ديبونس دو تيتر 1 كومبرون بليزيور شابيتر فيهم بزاف. حنا غادي نشوفوهم دابا. هما لي ديبونس هادو لي ديبونس دو فونكسيونمون بحال النفقات ديال التسيير. هادو هما النفقات ديال التسيير اللي هما باغ اكزومبل لي فونكسيونير. ديما عقلها بحال هكا فونكسيونير لي فونكسيونير خاصهم واحد الصالير اللي خدامين ليا في لي زادمينستراسيون بوبليك خاصهم واحد الصالير. دونك فوالا الدوله ضروري تعطيهم الصالير. باغ اكزومبل واحد الماتيريال اللي عنده علاقه بالاداره، هذوك لي بي سي، هذوك السيلوات، هذوك لي بيرو، هذوك لي ماشين. دونك هذاك الشيء كامل هذوك هما لي ديبونس. هذوك النفقات في كتنفق الدوله فلوس، هذوك كيتسموا دو فونكسيونمون. هذا علاقه بالفونكسيونمون ديال هذيك لادمينستراسيون. dépenses de personnel très important. Les dépenses de personnel اللي هما c'est très important خاصكم تعقلوا. هادو هما المهمين بزاف هاد لي ديبونس دو بيرسونيل اللي كنخلصوا الناس، لي سالير اكسيتيرا، ماتيريال ليكيب. ديبونس هما ديال الماتيريال اللي قلنا كيف قلت دابا. ديبونس ديفيرس، ديبونس relatifs aux charges communes, dépenses imprévues et dotations provisionnelles, dépenses relatives au remboursement dégrèvements et restitutions fiscaux. Donc voilà, هنا باش نكونوا يعني فاهمين هاد لي ديبونس هادو ديبونس دو فونكسيونمون. خاصنا نعقل لي ديبونس برومييرمون هو ديبونس دو بيرسونيل. سي تري امبورطون تعقلوا هاد لي ديبونس هادو. دونك فوالا الدوزيام تيتر اللي هو دونك فوالا هاد لي شارج بيدجيتير جينيرال ديال ليطا، يعني جينيرال ديال البيدجي جينيرال فيهم لي ديبونس دو فونكسيونمون لي ديبونس دانفستيسمون دي اف و دي اي. ديبونس دانفستيسمون ستادير هذوك النفقات ديال الاستثمار. ستادير هنايا يعني هذوك ليطا ملي كدير واحد لي بروجي اللي خاصين بها كتانفيستي يعني وكتكون شي حاجه بيبليك. باغ اكزومبل دارت واحد ليكول بيبليك يعني ليكول بيبليك ما غاديش انفيستي نو ماشي اكزومبل هذا باش غادي نفهموا هاد لي ديبونس دانفستيسمون. مي باغ اكزومبل دارت واحد كلينيك دونك فوالا هاد الكلينيك غادي يولي داخل لها الفلوس. دونك فوالا هنايا دارت واحد البروجي ديالها. او باغ اكزومبل دارت واحد لا سوسيتي اندستريال في واحد دومين واحد لاكتيفيتي اكس باغ اكزومبل غتولي داخل لها الفلوس. هذه كتسمى ديبونس دانفستيسمون. ديبونس دانفستيسمون هي هذه اصلا فيها داخله فيها اول حاجه هي ديبونس دانفستيسمون اللي شرحت دابا عطيت عليها لي زيكزامبل. شارج كومين دانفستيسمون كاين بليزيور تيب. وعاد عندي troisième chose اللي هو هذا لي ديبونس غولاتيف على ديت بيبليك. وعندي واحد لي ديبونس كيكونوا كيتعلقوا بهذاك لا ديت بيبليك ديال التسلاف. لي ديبونس باغ اكزومبل حنا خدينا الماروك باغ اكزومبل خدا تسلف مع باغ اكزومبل واحد لا بنك اللي هي الصندوق الدولي تسلف مع عنده كريدي. دونك فوالا خدا واحد الكريدي. دونك هذا الكريدي اللي خدا راه داخل تا هو في واحد لي ديبونس اللي كنسموهم هاد لي ديبونس غولاتيف على ديت بيبليك. سي ديبونس كومبرون دو شابيتر فيهم دو شابيتر. premièrement les intérêts et commissions de la dette publique. par exemple ملي غادي هو يخلص هذاك الدين اللي عليه هذاك لا ديت اللي عليه دونك غادي يخلص مع واحد لي زانتيري. وعاد لي ديبونس غولاتيف او امورتيسمون دو لا ديت هما هادو دو لا ديت بيبليك ا موين ا لونغ تيرم دونك فوالا هنا بحال باغ اكزومبل ليطا باعت شي ارض ديالها خاصه بها. دونك فوالا هنايا ولا باغ اكزومبل كتكون ا لونغ تيرم. دونك فوالا تقدر تبيع مثلا شي ايكول ديالها دير لها البريفي باس بريفيتي تاز
دونك فوالا هنايا ملي كنكونوا كنفرقوا في الميزانيه. دونك فوالا كنخصصوا هذيك الدين، كنحطوا باغ اكزومبل هاد لاديت هذا اللي تسلفنا مع الصندوق الدولي، كنعطوه البارتي ديالو. دونك فوالا ضروري ما كنحيدوه من الميزانيه. هادشي اللي كاين. الا مشينا لارتيكل 19 19. دونك فوالا في لا لو في لوا اورغانيك دو لوا فينونس ديال 130 13 غادي نلقاو اللي خرج في 2015 2015. دونك فوالا غادي نلقاو بانه لارتيكل 19 كيدوي على هاد لا ديت بيبليك بالتفصيل. دونك فوالا. دونك هنا غادي ندخلوا لواحد الحاجه هي اللي هي تري امبورطون، حتى هادشي اللي كنا كندويو فيه دابا تري امبورطون، ماشي كاينش اللي راه ماشي شي حاجه مهمه. دونك فوالا غنشوفوا هاد لي سيرفيس دو ليطا جيري دو مانيير اوتونوم سيغما اللي كنا عطينا ليكزومبل ديال ستاد محمد الخامس و ديجا قلنا راه كيتسير بواحد الطريقه بوحده. دونك فوالا. دونك هاد لي سيرفيس دو ليطا جيري دو مانيير اوتونوم هما واحد مرافق ديال الدوله اللي كيتسيروا بواحد الطريقه خاصه. باش من اوبجيكتيف علاش كيتسيروا بواحد الطريقه خاصه حنا نشوفوا ليه. Ces services ne sont pas dotés de la personnalité morale et ont pour objet d'assurer certains de leurs dépenses par ressources propres. بأنه هاد سيغما يعني هاد المرافق ديال الدوله اللي كيتسيروا بواحد الطريقه اللي هي مستقله، بانه خاصنا نسيرهم. علاش ما كندخلوش في البيجي وما كيدخلوش في البيجي بعدا ما خاصهمش يدخلوا في البيجي. علاش؟ باش يكون عندي واحد البون جيستيون ديال هاد سيغما، وباش يكون عندي واحد البون كونترول، باش يكون عندي واحد الكونترول الا دخلنا شي فيشي سي اس تي و سيغما مع البيجي جينيرال. دونك فوالا تولي عندي واحد عشوائيه، ما غاديش يبقى عندي كونترول هو داك واضح. دونك فوالا ما غاديش تكون عندي واحد ترونسبارونس، واحد الشفافيه. لا ريستريكسيون des services publics en Sigma a pour objet d'améliorer la qualité des services publics rendus par l'État en instituant un système de tarification permettant le recouvrement d'une partie coût de revient de ces prestations. Donc هادشي اللي قلت دابا بانه باش ناسيريو باش ناميليوريو، يعني الهدف باش ناميليوريو لا كاليتي دي سيرفيس بيبليك، باش نحسنوا من دوك الخدمات العامه ديال ليطا، وباش يكون عندي واحد السيستيم دو تاريفيكاسيون اللي غادي يسمح لي بانني نكوفري هذوك لي كو دو روفيان. L'activité ci service est essentiellement la production de biens et services dans lieu à des rémunérations. Donc voilà. هنا l'activité ديال هاد لي سيرفيس ديال هاد الخدمات هادو اما كتهدف ليا لا برودكسيون، يعني كندير واحد البرودكسيون دو بيان اي سيرفيس. باغ اكزومبل واحد ناخذوا هذاك السطاد، هذاك السطاد الدور ديالو اشنا هو ديال محمد الخامس، هو انه كيعطي واحد يعني واحد الخدمه، يعني الناس مشجعين كيدخلوا كيتفرجوا اكسيتيرا. دونك فوالا خدمه يقدر يكون بيان، دونك فوالا كتستافدوا منه. دونك فوالا سيرفيس، الفرق ما بين بيان وسيرفيس. سيرفيس كتكون انتوشابل بحال التعليم، شي حاجه لما كتكون انطونجيبل، مي بيان كتكون شي حاجه توشابل طونجيبل، شي حاجه ماتيريال، مي هاد السيرفيس تكون ايماتيريال. باغ اكزومبل الغولف، هو هي الغولف دار السلام chef de gouvernement. Donc voilà, les centres régionaux d'investissement, le ministre de l'Intérieur هنايا بالنسبه لدوك المراكز الجهويه للاستثمار حتى هما كيكونوا داخلين في هاد السيغما هادي. وكاين الغولف دار السلام. les cités universitaires, secrétariat d'être chargé d'enseignement supérieur. هنا بالنسبه لهاد لي سيتي يونيفرسيتير بالنسبه للجامعات، حتى الجامعه كل جامعه الجامعات داخلين بالنسبه في سيغما، هما كيكونوا كيتسيروا بواحد الطريقه اللي هي اوتونوم باش يكون عندي واحد البون جيستيون واحد البون كونترول باش يكون عندك شي واضح. دونك بالنسبه لليونيفرسيتي سي تري امبورطون. علاش؟ بالنسبه للجامعه كتكون عندها واحد الميزانيه خاصه بها، وهذيك الفلوس اللي كتدخل هي بالنسبه مثلا ملي كيجيو لي زيتيديون كيبغيو يتسجلوا راه كيخلصوا واحد لي فري دو تامب اكسيتيرا. دونك هذيك الفلوس اللي كيدخلوا وكتعطاهم اصلا كتعطاهم الميزانيه، كيتخصص لهم واحد الجزء ديالهم من الميزانيه بالنسبه للابورس اكسيتيرا. دونك فوالا هادشي كتكون كتسير الجامعات كيكون عندهم واحد الجيستيون اللي هو كيكون دين مانيير دو فاسون اوتونوم. دونك فوالا الانستيتيوشن اي سونتر دو توريزم بحال هذوك المؤسسات والمراكز ديال التوريزم اللي كيكون باغ اكزومبل مسؤول عليهم هو المينيستر دو توريزم دي ترونسبور
de l'artisan. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا في سيغما جيري اوتونوم. باش تعرفوا هاد سيغما هادي هي واحد الخدمات ديال الدوله اللي كتسير بواحد الطريقه اللي هي خاصه. باغ اكزومبل ناخذ حنايا غير ستاد ديال محمد الخامس، مركب رياضي محمد الخامس راه كتسير بواحد الطريقه اللي هي مستقله، بانه داك الفلوس اللي كيدخلوا المشجعين اللي كياخذوا داك التيكي، دونك فوالا هذيك الفلوس راه كتحط وكتجمع ملي كيتخص فيه هو ولا كتبغي تصايب فيه شي حاجه، دونك فوالا كنصرفوا عليه ديك الفلوس ديالو. هادشي باش يكون عندي واحد لانديبوندونس، باش تكون واحد الاستقلاليه، باش انه ما يكونش عندي واحد الخلط. دونك فوالا الكومبلكس سبورتيف مينيستر دو جون اي دو سبور، بحال لي كومبلكس اللي قلت دابا بحال هاد ستاد محمد الخامس ليكزامبل ديالو. دونك فوالا la création d'un sigma est conditionnée par la justification de l'ensemble des ressources propres provenant de la rémunération des biens ou services rendus. Les ressources propres doivent représenter à compter de la troisième année budgétaire suivant la création des dettes services au moins 30% de l'ensemble de leurs ressources autorisées au titre de la loi de finances de la dette année. Et ce, pour la Sigma, créée à partir du 1er janvier 2016. Donc voilà, بالنسبة لهاد السيغما راه تكريات في 1 جانفي 2016. دونك فوالا وهنايا قال لك بان بالنسبه لهاد لي غوسورس هذوك المواد اللي كيكونوا خاصه، يعني هذوك المواد اللي كيكونوا خاصه كيبريزونطيو ليا انهم في 3 اني بيجيتير، يعني في 3 سنوات كيكون واحد الكرياسيون ديال السيرفيس اللي كتكون امور كتمثل ليا 30% من هذوك المجموعه ديال لي غوسورس اللي كيكونوا داخلين في هذاك التيتر اللي كيكون داخل في لا لوا دو فينانس. دونك فوالا هادشي خاصكم تعرفوا على السيغما. En ce qui concerne les dépenses du Sigma, donc voilà donc les dépenses du Sigma اللي كنبغيو كنصرفوهم. دونك فوالا حنا جمعنا لي ressources. donc voilà خاصنا نديرو بهم لي dépenses. Elles sont classées dans 2 chapitres كيكونوا في 2 chapitres. un chapitre portant sur les dépenses d'exploitation كيكون واحد الشابيتر الاول اللي كنسموه d'exploitation اللي عنده على courant اللي كيكون courant، et un chapitre sur les dépenses d'investissement. هاد les exploitations par exemple مثلا الستاد ديال محمد الخامس دونك فوالا خدامين فيه باغ اكزومبل هذوك اللي كيشطبوا خدامين فيه، كل واحد خدام فيه اللي كيكون في الكيشيه، دونك فوالا كل واحد كنخلصو كنعطيو صالير. دونك هادو كيتسمى لي ديبونس ديكسبلواتاسيون كيكونوا كورون اللي عندهم علاقه بالاكتيفيتي نورمال ديال هذاك ستاد. دونك فوالا و ان شابيتر سير لي ديبونس دانفستيسمون. دونك فوالا لي ديبونس دانفستيسمون نقدروا باغ اكزومبل هاد ستاد ديال محمد الخامس يقدر يبغي يفتح هو واحد البيفيت اللي فيه ولا واحد القهوه تكون هي عندها علاقه به هو المشجعين اللي كيكونوا كيتفرجوا. دونك غادي شي واحد غادي يحتاج قهوه غادي يبي ياكل شي حاجه كذا. دونك فوالا هنايا بحال كنديروا واحد البروجي في خاص كيتعلق بهاد السطاد هذا. دونك فوالا يعني كيدخل لنا الفلوس. دونك هذا كيتسمى ديبونس دانفستيسمون اللي خاص بسيغما. Il est interdit d'imputer au budget d'un Sigma les dépenses de personnel. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دابا غادي نشوفوا هاد سي اس تي لي كون سبيسيو دو تريزور. هاد لي كون سبيسيو دو تريزور حتى هما بحال سيغما، مي كاين لا ديفيرونس هما كيتسيروا حتى هما بواحد الطريقه اللي هي اوتونوم، مي غنشوفوهم دابا. Ce sont les comptes domiciliés à la trésorerie générale et destinés à la prise en charge et à la gestion de certaines opérations particulières ou provisoires. Ce sont des opérations de trésorerie que le législatif a voulu individualiser et gérer hors budget général en raison des modalités particulières de leur financement. Donc هنا كيكون هاد كون سبيسيو دو تريزور كيكون واحد لونسومبل دي زوبيراسيون، واحد المجموعه من العمليات اللي كتكون ديال تريزوري جينيرال، يعني ديال الخزينه العامه، بانه الليجيسلاتور ماروكان يعني كان كيجيري بانه كيجيري لنا هاد لي كون سبيسيو دو تريزور اور بيجي يعني خارج الميزانيه. واشنا هما هاد لي كون سبيسيو دو تريزور؟ ممكن تعقلوا لي على واحد الفراز اللي هي تري امبورطون. ملي يسولوش واحد لي كون سبيسيو دو تريزور غتقول ليه شنو هما بعدا؟ هما الحسابات الخاصه للخزينه. هادو هما الحسابات الخاصه للخزينه،
ممكن نقول لي ne sont pas les comptes spéciaux de trésor ne sont pas intégrés au budget général pour leur spécialisation. يعني راه هما ما كيدخلوش لي في البيدجي جينيرال، عمرهم ما كيدخلوا هما جيري كيتصيروا اور بيدجي جينيرال، كيتصيروا بواحد الطريقه اللي هي كتكون خارجه، ما كيكونوش داخلين ني با انتيغري او بيدجي جينيرال اون ريزون دي موداليتي، بسبب موداليتي بارتيكولير دو لور فينانسمون، بانه البيت علاش كيكونوا كيتصيروا بواحد المانيير اللي هي اوتونوم، باسكو باش يكون عندي واحد البون جيستيون البون كونترول، باش يكون عندي واحد الكونترول اللي هو كلير وتكون عندي واحد ترونسبارونس. Donc voilà, les CST sont de l'ordre de 5 types. فيهم 5 لي تيب. نشوف premier type. قبل ما نشوفوا هاد لي تيب هادو نقول لكم واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون بالنسبه لهذوك لي برينسيپ اللي ديجا شفنا ديال لا لوا دو فينانس، راه ما كيطبقوش على سيغما، ما كيطبقوش على السي اس تي. دونك فوالا ما كيطبقوش عليهم، مي كاين واحد البرينسيپ هو اللي كيطبق. دونك فوالا هو ترونسبارونس هو الشفافيه. علاش حنا اصلا درنا السي اس تي ودرنا سيغما؟ باش يكون عندي واحد البون جيستيون والبون كونترول ديالهم. دونك فوالا دونك ضمنيا كاين واحد الشفافيه باش يكون داكشي كلير. فوالا هاد البرينسيپ ديال ترونسبارونس راه كاين ضمنيا. بروميير كونت اللي هو الكونت دافيكتاسيون سبيسيال CAS، كونت دافيكتاسيون سبيسيال اللي هو الغوتراس des opérations de dépenses par nature mais financement au moins de ressources particulières. Par exemple هنا ملي par exemple نعطيو مثال، كل جماعة وعندها حصة ديالها من التيفية. نعطيو par exemple نعطيو واحد المثال اللي غادي يكون واضح. البار دي كوليكتيفيتي لوكال دون لو برودوي دو لا تيفية، هنايا par exemple راه كل جماعة محلية وعندها كيكون عندها واحد البارتي من التيفية قبل ما غادي تفرق، كل جامعة كتاخد منها البارتي ديالها باش تصلح هذيك الجهة اللي فيها ودير بها حدائق ودير بها واحد طرقان اكسيتيرا. دونك فوالا هذا هو الكونت دافيكتاسيون سبيسيال. لي كونت دو ديبونسير دوتاسيون CDD décrivent les opérations relatives à une catégorie spéciale de dépenses dont le financement est assuré par des dotations budgétaires. دونك هاد الكونت هذا شي حوايج اللي خاصهم يتكونترولاو بواحد الطريقه اللي خاصه، و باش من اوبجيكتيف باش ياسيريو ليا هادوك لي دوطاسيون بيجيتير. دونك فوالا عندي لي كونت داديزيون او اورغانيزم انترناسيونال. هاد لي كونت هادو تا هما راه كيكونوا مهمين. Décrivent les versements et les règlements au titre de la participation du Maroc aux organismes internationaux. Donc voilà, هادو بحال المغرب ملي كيبغي ينخرط في شي منظمة دولية خاصو يخلص. دونك فوالا الأول مثال ديالهم لي كونت دو فينانسمون. كاين لي كونت دو فينانسمون اللي هما كيكونوا ولا ممكن نسموهم لي كونت دو بريت، وكاين لي كونت دافونس. هادو فهمني داخلين هنا في هاد لي كونت هادو. ديكريف لي فيرسمون سو فورم دو بريت fait par l'État sur les ressources du trésor et accordés pour des raisons d'intérêt public. Ces prêts sont supérieurs à 2 années et sont productives d'intérêt. Financement يعني لي كونت على حساب ديال التمويل، وكيكونوا يعني الديوري ديالهم اللي كيكونوا سيبيريور ا 2 années اكثر من عامين، وكيكونوا برودكتيف على انتيغي. باغ اكزومبل كيكونوا في شكل سلف، يعني ممكن ملي كيتسلفوا. دونك فوالا كنسلفوا مثلا حنايا كدوله، دونك فوالا كيكون واحد الكونترول ديالهم خاص بهم، وممكن يكونوا على شكل سلف. وكاين لي كونت سانكيامون ولا ديرنيير كونت اللي هو le compte des opérations monétaires enregistre les opérations de recettes et de dépenses à caractère monétaire. يكون عنده واحد هو كيسجل لي هذوك العمليات ديال المداخل والمخارج، وكيتميز بانه كيكون مالي يعني نقدي. دونك فوالا هنايا هادو هما يعني هادوك لي كونت سبيسيو CST. هادو ممكن هاد الكونت هذا ممكن نقولوا يعني الحسابات اللي كيمثلوا لي التحركات ديال الفلوس، دوك لي موفمون مونيتير. دونك فوالا هنايا غادي نكونوا يعني سالينا الشابيتر 2. دونك فوالا
يعني هاد لي كون سبيسيو دو تريزور سيغما سي ان تري امبورطون. دابا اللي خاصكم باش نديرو ريزومي اللي خاصكم تعقلوا عليه هو سي ان تري امبورطون اللي خاصكم تعقلوا عليه. فوالا هنا اشنو شفنا بان البي جي دو ليطا راه كتكون من البي جي جينيرال وكتكون من سيغما وكتكون من سي اس تي. البي جي جينيرال فيها لي روسيت اي لي ديبونس، شفنا لي ريسورس يعني لي روسيت ديالها وشفنا لي تيب ديالهم، شفنا لي ديبونس وشفنا لي تيب ديالهم. كاين عندنا لي روسيت فيسكال اي نون فيسكال، وشفنا لي روسيت فيسكال كيمثلوا 70% ولي روسيت نون فيسكال 30%، وشفنا لي ديبونس كاين لي ديبونس دو فونكسيونمون، لي ديبونس دانفستيسمون، وكاين لي ديبونس اللي عندهم علاقه بلا ديت. وشفنا سيغما شنو هي، شفنا السي اس تي. دونك فوالا هنا غادي يكون سال الفيديو. شكرا للمشاهده، ما نساش لايك سبسكرايب شير.